بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن سبحان الله وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء سبحان الله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق سبحان الله إن ربي لسميع الدعاء سبحان الله رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي سبحان الله ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم.